جماعة لأنهم طيبين محاربين، وكل شيء طيب بيتحارب اليوم. إيش عندكم أمور؟ خبروني بدون ما يكون السؤال وراه مشاكل. ها ما بحب المشاكل. ننوش مجننتك صح؟ الحلو بطبخاتها، بجمالها، بتغييرها، في كتير امور بتعمل، ما هيك مجننتني. بنزلتها على السوق بتجنني، جننتني بكل شيء. في برد عندكم؟ عادي، بس امبارحة بالليل عن جد اذا لاحظتوا بالسهرة انا لابس جاكيت حرام، نور لف على حالها حرام، ننوش لف على حالها حرام، عصام لابس بيجامه سميكة ماشي حاله. امبارحة بالليل اول مرة بحس برد بالامارات، بالنهار الجو بجنن. شو غداك اليوم ريتشو؟ والله ننوش عم تصور شيء لقناتها، ما بعرف، قالت لي في شيء أكلة غريبة عم تعملها جديدة، يعني ما بعرف شو. خلينا نشوف إن شاء الله تنجح معها، بدي آكل أنا. ما بتفرق حبايبي، هن انعزموا او نحن عزمنا، المهم اجتمعنا بناس طيبين. وعلى فكرة نحن من وقت ما جينا على الامارات ما حدا طلب الا نصور مع هاي العيلة بالذات، فانتو عن جد صدقا بالله الكن نظرة، صدقا بالله اللي شفته جمهور خطير. انه ما في التعليقات عندي، ليش في 100 YouTuber هون على فكرة ما انذكروا، ما انذكروا عندي بالتعليقات، ما انذكرت الا هالعيلة. من بعد ما هيك اجتمعنا فيهم تأكدت انه فهمت ليش انتو ذكرتوا هالعيلة، انه بتشبهنا وهيك طيوبين، فعن جد بجننوا. ايه مات. الله يسعدكم. وعلى فكرة هالجماعة اليوم عن جد عن جد محاربين، يعني محاربين يعني من كثير عالم، ما يغركم، قلت لكم ما يعني انا ما بدي كثير افوت بامورهم، بس انا اللي شفته الجماعة لانهم طيبين محاربين، وكل شيء طيب بيتحارب اليوم. وين سنود؟ سنود معقول احطه بحضني واسوق؟ سنود بالبيت مع ستة ما بتتركه نانتو. الله يسعدكم. اشتقنا للاكشن. الزوجة تبعك بعد سنة صرت راكز بعد سنة؟ لا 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 لا، اجوائي هي هي ما تغيرت والله. لخليكم برمضان تحطوا بامبرز قبل ما تحضروا الفيديو. برمضان الكل يلبس بامبرز حجم عائلي قبل ما تحضروا اي فيديو برمضان. اقسم بالله لضل اضحككم ليوم الضحك. هي بالاخص حماتي معي. لا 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 لا، ليش؟ ليش هيك متغير منظري؟ ما حلو التغيير، ما حلو. حماتك وعمك راح يبقوا برمضان وبعد رمضان. هدول امي وابوي، ما عندي شيء اسمه حماية، هي انا ابنها وهي مثل امي. اهلي بعيدين عني فهنن بمكانتن. جبت خاتم لننوش، معناتها ما حضرتوا الفيديو للاخر. جبت لها، رجعت جبت لها خاتم. بس بدي اساوي طيب، غيرت style يعني. بس انتوا بس تشوفوني ايش كنت لابس وش عامل راح تقولوا بالفعل حقه يغير ال look ريتشو. بس تنزل الاغنية بنحكي فيها، راح تقولوا wow. هلا لانه ما كامل ال style ف ما راح تشوفوا الفرق، بس اكيد انا راح ارجع لمثل ما كنت، يعني بالنسبة للدقن وهيك هالترتيبات هاي. معقول طالع من مفرق بدون ما تطلع لا يمين ولا شمال. عيد ميلادي 14/2، ايه انا راح نزله 13/2 هيك لانه عيد ميلادك 14، فانا جكاره في كده نزله 13، ما راح انزلها بيوم ميلادك. خلونا نعبي بنزين لان السيارة بتمشيني 90 كيلو بس، 90 كيلو. اذا بروح على دبي ما بيوصلوني، بروح على برج خليفة ما بيوصلوني. ايه نعبي بنزين وبنروح على البيت. شو رايكم؟ تعال. بالك يا صغير كبرت.